السلام عليكم. اليوم تكملة متاع الفيديو متاع المرة اللي فاتت اللي شفنا فيها les différents sites متاع téléchargement متاع les objets. اليوم باش نشوفو les différents sites متاع téléchargement متاع texture. Par exemple، من ال liste هذيا باش نختارو ال site هذايا. ال site هذايا باش نلقاو plusieurs textures. Donc par exemple نشوفو les textures الموجودين في ال site هنايا. Donc par exemple نختارو هوني texture نتاع ال bois. ال bois باش نلقاو les différents formats. Par exemple نختارو ال format هذيا كيو à droite ونسجلو ال texture نتاعنا. ان شاء الله عجبتكم الفيديو، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.